وآيات بينات من الذكر الحكيم يتلوها علينا القارئ الشيخ محمد دعبس، فليتفضل. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. صدق الله العظيم. السيدات والسادة، مثلما قادت بورسعيد في الماضي في مثل هذه الأيام معركة ضد